السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس؟ اليوم ما غنحط لكم حتى شي فيديو تشوفوه، حيت هذا الموضوع اللي بغينا نهضروا عليه ما فيه ما يتشاف الصراحه. راكم طبعا غتكونوا سمعتوا عليه، لان العالم سمع عليه في هاد اليومين 3 ايام الاخيره. هو داكشي اللي وقع في سبته. انا ما بغيتش نحط فيديو في الاول، ما بغيتش نهضر على هذا الموضوع في الاول، لاني سمعت الناس اللي يهضروا عليه في وقيته فاش واقع داكشي، وقريت التعاليق ديال الناس وقريت ردود الافعال. كاين المهم اللي دير ردود الافعال اللي ما عجبونيش الصراحه، حيت نكونوا واقعيين. باش نبداو، غير قبل ما نعطيكم رايي، entre parenthèses، انا ما كنقولش باللي المغرب جنة وفيه كل شيء وما عندناش مشاكل وما عندناش شي حوايج خصنا نخدموا عليها وشي حوايج خصنا نديفلوبيوها وشي هادشي كله ما تنقولوش. المغرب زوينة ولكن خصها الخدمه. ملي تنقول خصها الخدمه، راه في les deux côtés، راه عليا وعليك وعلى الدولة ولا الحكومة ولا كلشي. خص كلشي يخدم باش هاد البلاد تزيان. كيفاش؟ اولا، لو جيتي تشوف هادوك اللي مشاو، كاع التصاور اللي كتشوف، اغلبيتهم، الاغلبية الساحقه، مراهقين. واحد عنده 16، 17، 15، 18، حتى ل 20 عام. حتى ل 20 عام تيقول لك هاد البلاد ما عطاتنيش. علاش؟ انت اشنو درتي في هاد 20 عام اصلا؟ انت كشخص عندك 20 سنه، شنو قريتي؟ شنو خديتي كدبلوم؟ شنو تعلمتي كحرفه؟ شنو درتي باش تقول هاد البلاد ما عطاتنيش؟ لان كاينه واحد الحاجة كتقول خلص عاد شكي. واحد عنده ديبلوم، عنده licence، عنده ماستر، عنده ما نعرف شنو، وقلب سنين هو تيقلب ومدوز ما عرفت شحال من عام ديال البطاله. هذاك الا هضر وقال لك البلاد ما عطاتنيش، غتسمع ليه. علاش؟ لان عنده الحوايج اللي كتسمح ليه انه ينتقد. وها كيف قلت لك، هذاك راه تسمعوا، ماشي غير غيقول جوج هضرات، جوج كلمات، غنقول ليه اه عندك الحق. لا، خصني نتصنت ليه هو الاول، حيت كاملين دزنا من ديك المرحله. انا راه ماشي ولد 2000، انا راه ولد الثمانينات، ودوزت القراية في ايامات ما كانتش انترنت. راه القراية دوزتها في التسعينات، انا راه ماشي قاري في 2000 وهذا ولا 2014. دوزت القراية ايامات ما كانتش انترنت، ايامات تبغي غير بحث خصك تمشي تسافر عليه. اما دابا البحوث راه كيديروهم غير في انترنت، غير ChatGPT، ماشي حتى انت. واحد الوقيته كان جوجل، دابا راه ولا غير ChatGPT، تعطيه تكتب ليه شنو بغيتي يعطيك rapport. يعني حاليا لا يعذر المرء بجهله، القراية ولات accessible، غير انت الا ما بغيتيش، انت ما باغيش. تقول لي لا والتعليم عندنا zéro، والتعليم راه التعليم عندنا zéro من صافي شحال هادي، على عاد دابا. انا ما تنعطيش اعذار، كنعطيش اعذار لل système ديالنا، ولكن ما كنعذركش حتى نتايا، لان انت شتي هذا، شتي التعليم كي داير وشتي الدولة كي دايره، خص هذه تموتيفيك اكثر باش تحسن من نفسك. على هادو اللي كيقراو واللي خدامين دابا، على كلهم زعما دايزين بباك صاحبي، راه ماشي بالضرورة توظف، ماشي بالضرورة توظف، تخدم في شركات، كاينين شركات، كاين عطا الله. دابا الا ما قريتيش، اللي ما خدمش دابا راه ما قاريش، ماشي ما قاريش او ما تيعرف يدير حتى شي حاجه. انايا كدوز شي ستاجات واحد الايامات، وستاجات معايا واحد السيدة الله يذكرها بالخير، ولكن واخا ما كانت عندها licence ما عقلتش فاش، licenciée، قسما بالله العلي العظيم ما كتعرف تتعامل مع PC، لدرجه اني قلت لها cliquer على espace، ما عرفتش شنو هو espace. راك انت كتقول لي وانا راه عندي la licence. انت عندك la licence، ولكن واش كتعرف شي حاجه؟ واش كتعرف تتعامل مع PC؟ لان انت راك في عصر التكنولوجيا دابا، اللي ما تيعرفش يتعامل مع PC راه ما تيعرف يدير حتى حاجه. تنقول لك هادشي اللي كنهضر عليه انا داز في 2009 ولا شي حاجة بحال هكا. في 2009 راه لا تعذر انها ما كتعرفش تتعامل. انا عطيتكم غير exemple. انا ماشي ضد انك تمشي تهاجر، بغيتي تهاجر من حقك، وتتقلب على ظروف عيش احسن من حقك، ولكن قرا. انت غتمشي ليهم تماك ما عندك حرفه. انا كنمشي شحال من مرة، كنمشي لاسبانيا، كنمشي لفرنسا touriste، كيتلاقاو ليا في الشارع، تنكون غير جالس، يوقف عليا شي واحد خويا مغربي، شنو واخا تدبر عليا؟ واش انت جاي لاوروبا؟ انا جاي غير touriste، انت جاي لاوروبا كتقول لي انا اللي جاي من المغرب ندبر عليك. كيضرني خاطري، تنقول لي انت اش جاي دير هنايا؟ الا جيتي هنايا ملي ما غتخدم ما غتزمر، جلس حدا امك. كتخسرها، تتخسر l'image على هذوك اللي جايين يخدموا اصاحبي. بحال دابا هادشي اللي وقع دابا حاليا في اسبانيا في هاد السبته، اسبانيا كانت ناوية تقاد الوراق المليون ولا ما نعرف شحال ديال البشر، دابا تقول واش غادي يعاودوا يفكروا في هذا الموضوع، لان صافي تقلبوا عليهم. راه الطاليان حبسات معاهم شنغن مع اسبانيا، وعلى ما سمعت الدول الاخرى حتى هما في اوروبا غيحبسوا، يديروا la même chose. هادشي كله علاش؟ داكشي فيه سياسي، باغيين يضغطوا على هاد خونا ديال سانشيز باش يحيدوه. ولا حيدوا هذا راه نسى دوك اللي كانوا غيتصايب لهم الوراق في داك القرار اللي كانوا خرجوا، نسى. دابا ما لا هادو مشاو وزادوا خسروها على الاخرين اللي كاينين تما. انا تنقول لك راه شحال من واحد هنايا تيقراو، قراو في l'ISTA، ما قراو لا في des écoles ما نعرف شنو ولا شي حاجه، قرا في l'ISTA، مشى دار ماستر، دار licence، تبعو ماستر، مشى دبر على des stages، شوية بشوية créa l'expérience ديالو في واحد ال domaine، مشى دبر على راسو في فرنسا، اسبانيا، في اي بلاصه، تيوليو هما يقلبوا عليه، وكيمشي بوراقيه، كيمشي بخدمة في خدمة نقيه، يصور 3 4 5 المليون في الشهر، وخدمه نقيه، bureau ب PC portable ديالو وبوريقاتو، ما كاينش اللي يحل عليه فمو يقول ليه اجي بقى يقلب ليه في الشكاره بحال شي شفار. راك شتيهم البارح في سبتاج داروا لهم الزرواطه، بنادم هارب بحال تقول دايزين في غزه، كلاو العصا ورجعوا، خلي هذوك اللي ماتوا في البحر. علاش؟ لان بنادم غير كيتقيد، وانت كتشوف الطاشمه ديال البحر ما بقاش كيبان بكثرة البشر، وكتظن ان في اسبانيا اغبياء حتى لدرجة غيهزوا هاد الطاشمه ديال البشر غير هكاك. ما يمكنش، راه باينة صافي، بان العربون من الاول. خلي هذوك اللي بقى يلاه داز البحر وصل لسبته بدا تيركع، وتلقاه هو في حياته عمرو صلى، تيركع زعما، واحد بقات عليهم puta Marruecos، واحد قطع الفلوس. يا انت غترجع ل puta Marruecos وتشوف ديك الساعة، يا ربي ما يديروش، ما يكبروا عقلهم وما يقلبوش عليك. اما لا قلبوا عليك راه عطيتيهم السبه، surtout هذاك اللي قطع الفلوس. الا ما وصلتيش لاسبانيا لهيه من البحر لهيه كاع ما تقول راه وصلت. او ما كلشي غير ردوهم لبعد، حتى هذيك اللي دازت عومان ضربات 5 كيلومتر حتى هي غترجع. انا تنقول لك اللي بغى يمشي الله يسهل عليه، بغى يدبر على راسو الله يسهل عليه، ولكن سير بطرق، سير وانت عامر باش تمشي وانت بعزك، ماشي تمشي تما يعاملوك بحال الكلب، تولي تشوف البوليس تولي هربان كالمجرم. علاش هادشي؟ لو وصلتي هما ماتوا شحال من واحد اصاحبي، شحال من واحد مات. ما اشنو صور لا هذاك اللي مات لا هادو اللي مشاو حتى لتما دوزو يومين 3 ايام ديال الجوع، ولا هما تيطلبوهم يخليوهم يرجعوا. كاين ما كاين اللي قهروني قد هذاك اللي مريسكي بولادو اصاحبي، طريبيات دراري صغار عامين 3 سنين، دايرهم في داك الشومبريرات وداخل بهم الماء. واش انت عندك العقل ولا ما عندكش؟ داخل بهم هكاك وسط الماء. انت راه كون كنتي في اوروبا هذوك راه حيدوهم ليك اصاحبي. انت راه انسان ماشي سوي انك تدخل. بغيتي تريسكي براسك سير، خليهم هما هنايا بعدا اصاحبي. خليهم هما فوق الارض وسير انت. صدقات لك وصلتي لتما، ديك الساعة جيبهم عندك. انت داخل بهم وسط الماء صاحبي، تبغى تقتلهم. لا حكا ما عندناش البلاد، ما عطاتناش البلاد، وانت ولد 6 اش بغيتي كي تعطيك؟ وعاد اللي شي عيالات شارفات، وحده غادية متنيه صاحبي، متنيه طالعه في داك الجبل، فين غادا؟ فين غاديين بها صاحبي؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بنادم ما تيفكرش اصاحبي، صافي بان ليه البال محلول، صحاب ليه صافي. اسبانيا قالت لهم تعالوا نحن ننتظركم، افيقوا من القلبه. هذا رايي. المهم اللي عنده شي راي زوين مرحبا، ما عندوش بلا ما تسبني ولا نسبك اخويا. انا قول عليا زلايجي، قول عليا اللي بغيتي، انا هكا كنشوفها، وكل واحد عنده المنظور ديالو. والسلام عليكم.